زخبر سلامتنا تقبلوا خبرات تعذبتي نلومي زحرنايو وانا زبلنايوم زعبات حيزنا قريبنا لنا نختكاتلنا عدم فلاماي نباخون كنقرو زحرنايو زعبا حدش استراتيجي هاجراو دحنات أمريكا بزعبا وطري إثيوبيان إيرتران إيو بممحدار بريزيدنت دونالد ترامب زوز حدش استراتيجي هاجراو دحنات أمريكا مسز أفريقيا أو تكايدو شركنات تخلو خينات إثيوبيان إيرتران نمخلاف كم اتسرح قديسو እቲ 33 ገጽ ዝሓዘ ሰነድ ቀዳምነት ኣሜሪካ ንዝብል መትከል ትራምፕ ዘራጉድ ኮይኑ ኣሜሪካ ድሌታ እንታይ ክኸውን ኣለዎ ድሌታ ንምርካብ እንታይ መንገድታት ኣለዉ ከምኡውን ውጽኢታትን መስራሓትን ብኸመይ ምስ ስትራቴጂ ሃገራዊ ድሕነት ግብራዊ ምትእስሳር ይህልዎ ንዝብል ሓበራዊ ርድኢት ንምፍጣር ዝወጽእ እዩ ካብዚ ምምሕዳር ትራምፕ ካብቶም ቅድሚኡ ዝነበሩ ስርዓታት ዝኽተልዎ ዝነበሩ ብዝተፈላለዩ ሓድሽ ኣሰላልፋታት ዘንጸባርቕ ሰነድ ركب أمريكان أفريقان أبردي إذا تمركز خمس أنا حب من كاف نبركب نقدر نوفرن كم صغير يا بره أمريكان تمس أفريقيا تجارو تدل الشركة رجعت أقداسم بمخانو أبدا أحجر نزل لخنات تتخلو جتات نمئلاي كم اتصرح يجلس كم أبنت عب السودان زلوا حد أمانجو ديمقراطية وريبابليك كونغو رواندا نزل لجت نمفتح ذات خمس كياد يحبر بريزيدنت رواندا بريزيدنت ديمقراطية ريبابليك كونغو أبز حلفة 4 تحساس بمانجو نينت بريزيدنت دونالد ترامب أم واشنطن وعلت سلام كم استفرارمو يفلت بتوسخ أمريكا مس مشارخ هاجرات كواد بمخان كنا السودان نمفتح تبوكسات كم وصلت زفلت كوينو أما فارغنا يزور حنا واشنطن عدد زكايد اللؤل محمد بن سلمان دونالد ترامب عم بقيت السودان إيدو خط بزحته مسارات ترامب عم داي السودان كسرحنا إيدو نيرو حد الشنر استراتيجي دحنة أمريكا قصيلو أمانجو إيرتران إثيوبيان كم أون سوماليان كل لعنة زغير كنا نمئلاي كم زسرح قالي سؤال تعالوا يلوه بريزيدنت دونالد ترامب أو قديات أفريقيا مساد بولوس أب عدي سواق مسك قدامي مينيستر أبي حمد كم أول مس مينيستر قديات وصاي إيرترا اسمان صالح أو كايرو تراخيهم كم زتو يذكر قدامي مينيستر أبي حمد الزركابهم زتفرلي لعلوت ما أخلت سبا سلطان إثيوبيا كابتكم تخلطشن عيسان 3 سنوات حيزهم بزعات تقامنت بحري حتى خاب زلعلو نزز أن حزم دنا زنكل التهاجرات نخك على خوص انجيرو كلتيام منقستان زكايدو وزلو نايك ألات مدلس ناوكينات تساقاقيرو أو كارنا أفريقيا كال حدش قجت كايل لعال دما سقات فطيرو يركب إذا سنر بوليس وصاي قديات أمريكا أو لعلا أفريقيا لو تخمز جبر زرق خينو أمريكا أبكندو مس تمرس حجرات بمشراخ جيتات بمقلايدنا أمريكا أفريقيا نزتكم نقداو زمدنا هفن معباي كابنا وصاي حجز لعل تفترة وهابتن عقور قطبا وتخولن أفريقيا نبوفرن عبيت نغير زلو عدلت يجلس إذا تمرس حجرات زبل حساب مستمم محدار جورج بوش ملحق حجرات زبل زمها حصل كوينو من محدار ترامب نمن حجرات يخمر زرزر حبيتا أهابن بريزيدنت إساياس أفوركي أمودة حملة نايز عمد أو زغورك على محتات إيرترا مس أمريكا بفلاي دما مستداق مايناو سلطان زمس دونالد ترامب حدش سمدون مفتار مدب كم زلوا قليس نيرو أمريكا مس أفريقيا تغورو قطباو شركنات مستمم محدار باراك أوباما قرب ساعات نمسبحنا بأفريقيا زغوروت أمته زرح كم زيكونا تنتنتي قلسو نتبع أجواز فلات مهرتات أفريقيا بزي كرسنا بعداقة أمريكا زعتو سممع كم محيشو كعبيان مدب كم زلوا يقلز تتكامل نايزو علزنا برات إثيوبيا نغنات تقرأي سعيبو مهرتانا بأمريكا أمسدار تعقيدة أو اندستريتات سلوا كم زقابران ينقار إذا سنة بتوسخي بريزيدنت ترامب كنات بيبسن إثيوبيا دو كم زبالي يقلز إذا مقلس إذا كرمي حجي أزراروه من بارو أير السعين يتخالي أقداس وانا وزعبا لوخ مينيستر قدات وصائي حزباوي ريبابليك تشاينا أو قدات كارنا أفريقيا ميستر هو تشانغشون مس بريزيدنت إساياس أفوركي ركب أكايدو بريزيدنت إساياس أفوركي شومن تتحساس أب ساعتات نقوانو فولي لوخ مينيستر قدات وصائي حزباوي ريبابليك تشاينا أو قدات كارنا أفريقيا ميستر هو تشانغشون أب عدها لو تقبيلو أزراريبو رتيامو غناه نمحيال زمدنات حد حاجرات زباون أهجراون قدايات أتوكيرهم دحر مزتايم عامت عدم زلو زمدنا إيرتران تشاينان بزيادة بمعزاز بوغن إيرترا زلو قربنات بريزيدنت إساياس أفوركي الرقاقيسو دوخ مينيستر قدايات وصاي حزباو ريبابليك تشاينا أو كارنا أفريقيا ميستر هو تشانغشون بوغن ملأخت بريزيدنت هاجرو شي جينغ بينغ دحر مبصح تشاينا مس إيرترا زلو استراتيجيكاو نزمدنا نمعباي فلاي دما أم معبال عقم سابن رئيسخان مكل خال زعي عمامن كتسرح زلو دلونات الرقاقيسو
ካልእ ተመሳሳሊ ዛዕባና ሚኒስተር ጉዳያት ወጻኢ ኤርትራ ኣብ ቤት ጽሕፈቱ ላዕለዋይ ልኡኻት ሚኒስተር ጉዳያት ወጻኢ ህንዲ ተቐቢሉ ኣዘራሪቡ። ዝምድና ኤርትራን ህንድን ነዊሕ ዓመታት ዘቑፀረ እዩ ጥራይ ዘይኮነ ህንዲ ኣብ እዋን ፖለቲካዊ ቃልሲ ኤርትራ ኣብ 50ታት ኤርትራ ነጻ ሃገር ንኽትከውን ካብ ዘድመጻ ሃገራት ሓንቲ ኮይና ኣብዚ ሕዚ እዋን ህንዲ ምስ ኤርትራ ኣብ ሓበራዊ ሽርክነት ዝተመርኮሰ ስጡም ዲፕሎማስያዊ ዝምድና ዝተኸላ ኮይነን ኣብ ጽላታት ትምህርቲ፣ ሕርሻ፣ ንግዲ ዘተኮረ ስጡም እንካን ሃባን ዝተመርኮሰ ሓያል ዝምድና ዘለወን ሃገራት እየን።